Okay، خلينا نبدا اول تجربة حق Forza بالسكان وتسمون الدركسون. خلينا نشوف الموضوع. يمدحونه ترى على فكرة يعني. Fans، شو fans؟ أوه. ما سويت شي انا. Continue. غير الجير العادي. Set route. خلنا نسير، ما اعرف وين بيوديني لكن الحين بسير له. خلنا نسير. Okay، خلنا نروح هنا. بس هي تجربة سواقة فقط لا غير يعني. نشوف كيف وضع والله بستانس اذا سكتي بس. كلتي بعد الموضوع فيه. مطب يا حبيبي. شوف السكان بروحه يتحرك. ها أوب. نشوف السكان شو تفاعله مع ال game. ها بس يعني نطمش نشوف كيف وضع السكان ووضع وضع هذا مع اللعبة. وين اسير؟ يا حبيبي هذا عندي GTR ذي ترى مزودنا full. ها ما معدل عليه شيء، ما مسوي شيء، على امل انه يا ابو كلبو. انت من وين طلعت لي؟ Okay، جبت العيد من اول. ممكن تنزل سيده؟ نزل. والله بس عايز ارد له الصراحة. عجيب. نسيت درس في البحر؟ أحس إني بكسرها من أول مرة. في شيء غلط. صور. يا حبيبي الحين okay. ابى اسمع صوت الموتر. يا حبيبي يضطر تقول Mustang مو GTR. ابغى يثبت شوي. طيب يثبت. امسك السكان سيده. وصلنا صح؟ شوف هنا Hot Wheels event هذا شكله. يلا خلينا نروح. شو يقول لي ترى يا حبيبي؟ بدق هذا. Okay، فص هذا ابو ذاك. موجود عندي كل شيء، الجير، ال shifter هني، بس انا مفضل الجير العادي. شو بقى؟ عندي فلوس؟ خسي والله، اسف، اسمح لي عزيزي، بصير المطار اخمس. خلينا نروح المطار. أحلى بقعة في اللعبة المطار والله، بس مرات ما أدلها. وين المطار؟ أمس طلعت أقطع في ليش مطار؟ أنا سواقته في المدينة. بس أنا سواقته في المدينة كيف؟ ليش؟ خلينا نقوم gear اثنين على أساس نقدر نسوقه يعني. يبالي وقت أتعود على التضبيط وعلى. أي 400 متر عقب كل هذا خفيت على أساس إني أشوف أدق العمدان كلها. Turn right. الله يسامحك. روح الله يسامحك روح. Keep left. Forza Motors. نطلع الشارع شوي يمكن نثبت. نطلع الشارع بدعسة ها. وصلنا المدينة. والله سريع ال GTR، وصلنا بسرعة صراحة من دار. والله صراحة كتجربة جميلة، بس أبى أسوق يعني، حتى تعليق ما بعلق. خلينا نخلص المدينة. أوه سيدي صار هذا يا حبيبي. دق بالضبط بالضبط. بدعسه من الواقف، نشوف كيف الدعسه في ال GTR. في شارع سيده يا تبن. زين ادري بكم تعبانين، ما في شارع سيده. شوف متعود يمين، متعود يمين. متعودين يسار نحن. اللفلفة بين يبال هاي ما تفيد شيء. Okay طاف. ابو شارع سيده يا اخي، ابو شارع سيده، ما نحسب شارع سيده. خيبة يا اخر الدنيا شارع سيده. يلا نحن نتمشى نتمشى، خلينا نسير فيه. بس فنان على اللفات والله. لا انت يصرخ ال GTR والله، انه four wheel يصرخ. والله ظني التقطيع كان مشروع افضل. In 400 meters, turn left. في حد يطلع فيه؟ يبالي اتعود على الوضع، متعودين على ال joystick نحن. وطوفت اللفة. واقف وياها. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. مش تخبيص اللي بعده، لان نتعود على الوضع. يباله تضبيط، هو اصلا اظن يباله settings شوية على اساس شو نسوي. You have arrived at your destination. شارع كله ما يود، بندعسه من الواقف. Okay، بندعسه من شو؟ من الواقف. Okay، قمت اعرف السالفة. Okay، يمكن ما قمت اعرف السالفة. هو اظني غلطة اني انا ابدا بموتر قوي، اصلا هي غلطة، بس هذا ال joystick واحد يسوقه ما عنده مشكلة. لكن هني يستوي عنده مشكلة، جميع انواع المشاكل. تسيده حبيبي. كسرت الجيتار مالي على الفاضي. خلنا ندعس اخر. انت بشتى والله. خمسة تف تف. اسمع. خلني بالرابتر. أتيم. كسرت الموتر. ايوه yes، خلينا نشوف الحين شو ممكن نسوي. اني خشعت هذا المسكين. فنان هالشيء، هذا شيء عجيب. عندي رابتر جديد. كان عندي رابتر، وين صار؟ ايوه بس هذا هو. خلنا نسير فيه. يوه بطيء. انا الحين هذا 10 غيار، ما اعرف كيف اسوق 6 غيار قراجي. المفروض direct. انا نسير على ال level هذا نشوف. هذا ابوي. روح. تخفيف. روح. 4. لحظة، خلنا نعطيه شيء واقعي شوي بدل ما نطلع الموتر من برا. أوه. يا حبيبي خلنا ندخل ماي نهر. هني بطلع فوق الحين. ما عليه، خليته في شوي نستانس يا حبيبي. شوف هني، شوفي ما في شيء يبالي، ما بنا روم اركب هاي روم اركب هني، ما ظني والله. ما ظني. You have a bucket list challenge to complete nearby. Would you like me to set a route there for you? No, thank you. ورجع ريوس والله. طلع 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 طلع. هذا ابوي. خلنا نكسره ونخلص الحلقة هاي. ما ادري اذا في حلقة ثانية اصلا. قلت بكسرك بس مش عشيرة عادة. يقولون الرابتر مسواي حق السوالف هاي. اسمع اشاعات يمشي 160 في الكتش، خلينا نشوف. روح. كفو. بس مين يدريول في ال off-road وايد احسن من الشارع. لا بس ما عليه، يبالي قياسات شوي. الشيار اللي فورزا يذبح الواحد. يا حبيبي. شو هالميدان؟ منو حط إدارة هني؟ صح. زرع شو؟ عم يصير لي سيدة مرة لين تعمل شيء أو أدخل غابة أو إدارة مزرعة ما يبين إلا من بعد كيلو. نشوف الموضوع. اظن هاي كانت حلقتنا لليوم. بسنا. Goodbye.